أنشأنا عشرات التجمعات الصناعية، ومن بينها مشروع الروبيكي اللي بيحقق أقصى استفادة من خام القطن احتياطي مصر من الذهب الأبيض. نطاق صناعي متكامل على مساحة 203 فدان، بيضم أول مدينة مصرية صناعية ذكية وفق أعلى المعايير العالمية، واللي بتضم أحدث التقنيات السويسرية والألمانية والإيطالية في الغزل والنسيج والطباعة والصباغة. حققنا الاستغلال الصناعي الآمن لثرواتنا المعدنية بإنشاء المزيد من الصروح الإنتاجية المتكاملة في مجال الحديد والصلب، ونجحنا في تأمين صناعاتنا المحلية من الأسمنت، وقدرنا نلبي احتياجات مشروعات الإسكان والتعمير والبنية الأساسية. ومن جديد بنعيد اكتشاف رصيد ثرواتنا المحجرية اللي بيها قدرنا نأسس مدينة كنوز الجلالة للرخام والجرانيت، قلعة صناعية بتضم 13 مصنع مزود بأحدث التقنيات العالمية والآلات المتطورة، وبتبلغ طاقتها الإجمالية السنوية 30 مليون متر مربع. وامتدت الأيادي المصرية لبناء أول مدينة صناعية للمنتجات الغذائية بمعايير تكنولوجية عالمية، مدينة سايلو فودز اللي بتضم 10 مصانع. وبدأنا من سنين قليلة البحث والتنقيب عن مصادر للطاقة، ونجحنا في اكتشاف حقول جديدة في الغاز والبترول، وحولنا مصر لمركز إقليمي في تصدير الغاز. وأنشأنا العديد من مصانع البتروكيماويات لدعم الأنشطة الصناعية والزراعية وتغطية الطلب المحلي وتصدير الفائض للخارج. بدأنا مشروعات تنمية الموارد المائية والري من خلال إنشاء محطة معالجة المياه بالمحسمة اللي بترفع يومياً مليون